بالنسبة للبنات اللي باغيين السلعة ديال فرنسا l'original، بالنسبة l'écran ديال Avène لا يعلى عليه. انا شخصيا كنستعملو غير هو، ما نقدرش نبدلو، ما نكذبش عليكم البنات، لانني من بعد من هادي شحال كنت استعملت بزاف ديال les marques، ولكن فاش جربت Avène راه ما يمكنش، كيعطي واحد اللمعة للوجه تبارك الله ما شاء الله. راه هو وال gel nettoyant ديالو حتى هو غادي نوريه لكم. كاين حتى La Roche، بالنسبة للبنات اللي كيستعملوا La Roche-Posay حتى هي كاينه. البنات هادشي كامل original، ان شاء الله غادي يدخل، غادي نوريكم. بزاف ديال البنات كيستعملوا La Roche-Posay، يعني لاقيين راحتهم فيها، كل وحده وشنو موالمها، شنو موالم البشرة ديالها. حتى هي كاينه البنات. هادشي اللي نوريكم باثمنه صراحة جد مناسبة. ال gel nettoyant ديال Avène، الصراحة هاد الجيل هذا البنات راه هذا هو اللي تقولي عليه gel nettoyant، كتغسلي به وجهك وكيدير التنظيف العميق. تعرفي شنو التنظيف العميق؟ كينظف لك البشرة من الاعماق اختي. راه هذا هو اللي خاص تغسلي به وجهك، راه بلا ما تبقاي تغسلي بداك الشيء ديال. الصراحة انا من بعد ما جربت هذا عجبني بزاف هذا ديال Avène. انا كنستعمل الكريمة l'écran ديال Avène وهذا وال gel nettoyant ديالو. غادي ان شاء الله غادي كاين حتى البنات حتى la marque Ordinary، ال sérum ديال Ordinary حتى هو كاين، الغنية عن التعريف. راكو عارفين البنات la marque ديال Ordinary، راه بزاف ديال البنات كيستعملوها للبشره ديالهم، حتى هي تبارك الله ما شاء الله راه كاينه. مهم هادشي كامل اللي وريتكم original، الصراحة زوين للبشره، والبنات اللي مجربينهم وعارفين déjà يستعملوهم راهم عارفينه بلا ما يحتاج انا.